دونك نبداو لا سيونس ديالنا. غنعاود نشوف معكم لا ميثود ديال لي كو فاريابل. غنشوف معكم كيفاش كنحسبوا السوي دو رونتابيليتي، كيفاش كنحسبوا البوان مور، كيفاش كنحسبوا المارج دو سيكوريتي، وكيفاش كنحسبوا لانديس دو سيكوريتي. الميثود اللي كنا خدمنا بها لا ميثود ديال لي كو كومبلي هي اللي كيكون فيها طابلو ديال الريبارتيسيون. كيكون عندنا البريمير كنحلوا النظمه، كيولي عندنا السكوندير كنخرجوا لي كو ديال اليونيتي دوفر. كنصابوا الكو داشا اللي كيكونوا فيه لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. كنصابوا الكو دو برودكسيون اللي كيكون فيه لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. كنصابوا الكو دو روفني اللي كيكونوا فيه لي كو دو برودكسيون بلس لي شارج انديريكت ديال الديستريبيسيون. كنحسبوا الريزولتا اناليتيك هي لا ديفيرونس اونتر البري دو فونت و الكو دو روفيان. هادو لي زيليمون هادو كيتسمى الميثود ديال لي كو كومبلي. لي ميثود ديال لي كو كومبلي كيكونوا فيها لي شارج ديريكت وكيكونوا فيها لي شارج انديريكت. كاينه واحد الميثود اللي هي الميثود ديال لي كو بارسيال. شنو هما لي كو بارسيال؟ ما كناخذوش لي كو كاملهم، كناخذوا غير لي كو اللي كنخدموا بهم. كاينين لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت هما اللي كنخدموا فيهم في الميثود ديال لي كو كومبلي، وكاينين واحد لي شارج اللي كيكونوا فيكس و فاريابل هما اللي كنستعملوهم باش نحسبوا لي كو بارسيال. لي كو بارسيال هي اللي كاين فيها الكو فاريابل وكاين فيها لامبيتاسيون راسيونيل. نبداو بلا بارتي ديال لا ميثود دي كو بارسيال. لي كو بارسيال هما اللي كناخذوا يا اما دي شارج فيكس ولا دي شارج فاريابل. كنقولوا يا اما كو ولا شارج، بحال قلنا كو بحال لا شارج، بحال كيعنيو نفس الحاجه. La méthode des coûts partiels répartit les charges en trois catégories. يعني في هذه الميثود ديال لي كو بارسيال اللي كنسميو فيها يا اما كناخذوا واحد الجزء من المصاريف لي شارج، يا اما في هذه لا ميثود يمكن لينا نقسموا هاد لي شارج ولا هاد لي كو ل 3 كاتيجوري، ثلاثه ديال الاصناف. كاينين لي شارج فاريابل، il varie en fonction du nombre de produits fabriqués. شي حاجه فاريابل، شي حاجه اللي كتبدل. بحال دابا الا كنا غننتجوا واحد الكميه قليله بيان سور غنحتاجوا لواحد لي شارج قلال. الا كنا غنزيدوا في الانتاج بيان سور نزيدوا في المصاريف، سيتادير فاري، سيتادير كتبدل، سيتادير كي شونج. الا زدنا البرودكسيون غنكونسوميو بزاف ديال لي شارج. الا كنا غنقصوا، الا كنا غننتجوا واحد الكميه ضعيفه بيان سور غنستعملوا لي شارج. هذه فاريابل، سيتادير كتبدل بالنسبه الى بالكميه ديال المنتوجات اللي غنصاوبوا. كاينين لي شارج فيكس سبيسيفيك. لي شارج فيكس سبيسيفيك هما واحد المصاريف اللي ثابته ما كتغيرش. الاولانيه قلنا فاري، الا زدنا في الانتاج غنزيدوا، نقصنا غينقصوا. هنا فيكس، بحال نتجنا كميه كبيره ولا نتجنا كميه صغيره، لهاد لي شارج فيكس ثابتين ما كيتغيروش. كاينين les charges fixes spécifiques, ils sont générés par un seul produit et imputés à celui-ci. هاد les charges fixes كنلقاوهم ثابتين ولكن خاصين بواحد المنتوج. كل منتوج كنلقاو عنده واحد لي شارج اللي فيكس. هادو كيتسموا لي شارج فيكس سبيسيفيك ديال كل منتوج عنده واحد المصاريف ثابته ما كتغيرش. كاينين لي شارج فيكس كومان، كيكونوا واحد المصاريف ثابته ولكن كنستعملوهم اللي باغ اكزومبل كانوا عندنا جوج ديال برودوي ولا ثلاثه لي برودوي، كنلقاو هذوك المنتوجات كاملهم عندهم واحد المصروف اللي هو مشترك ولكن فيكس ما كيتغيرش. ils ne peuvent être imputés à un produit. ما يمكنليناش نحسبوها غير على برودوي. هاد لي شارج ما يمكنليناش نحسبوها على برودوي واحد. et sont couverts par les marges dégagées par chaque produit fabriqué. يعني هاد لي شارج فيكس كنحسبوهم بحال كنوزعوهم على المنتوجات. كانوا عندنا جوج ديال لي برودوي كنقسموا هاد لي شارج فيكس كوما على جوج لي برودوي. كانوا عندنا ثلاثه لي برودوي كنقسموهم على ثلاثه لي برودوي. كانوا عندنا بزاف ديال لي برودوي كنقسموهم على لو نومبر ديال لي برودوي. هادو كيتسموا لي شارج فيكس كوما، يعني هما ثابتين ولكن كيكونوا مشتركين، ما كيكونوش متعلقين بمنتوج واحد. الشابيتر الاول غنشوفوا فيه الميثود دو كالكول ديال لو كو فاريابل. لو كو فاريابل
وهي شي حاجه اللي كتبدل، هما لي شارج اللي كيتبدلوا. غنشوفوا هاد لا ميثود ديال الكالكول ديال الكو فاريابل. La méthode des coûts variables permet de faire apparaître par produit ou par activité. يعني هاد الكو فاريابل كنستعملوها بالنسبه لكل منتوج ولا كل نشاط، سيتادير كل برودوي كيكونوا عنده هاد الميثود ديالو سبيسيفيك. Par différence entre le chiffre d'affaires réalisé et le coût variable correspond à une marge sur coût variable. يعني في النوبه الاولى هاد الميثود كنستعملوا الاغلبيه كنستعملوا واحد الطابلو. اول حاجه سيتادير كنديروا الفرق، كنديروا لا ديفيرونس اونتر شيفر دافير و لي شارج فاريابل. فاش كنقبطوا شيفر دافير كنقصوا منه لي شارج فاريابل، شنو كيعطينا؟ كيعطينا المارج سور كو فاريابل. marge sur coût variable. Après déduction du coût fixe, il sera possible de calculer le résultat. هاد المارج سور كو فاريابل اللي كيخرج لينا كنقصوا منه لي كو فيكس ولا لي شارج فيكس. فاش كنقصوا منه لي شارج فيكس ولا لي كو فيكس كيمكن لينا باش نلقاو الريزولتا ديكسبلواتاسيون. هذا كيتسمى طابلو ولا الكونت دو ريزولتا ديفيرونسيال، كيكون سو فورم ديال طابلو، كيكونوا لي زابريفياسيون، كيكونوا لي زيليمون، كيكون عندنا المونطون، كيكون عندنا بيان سور البورسونتاج. اول حاجه الشيفر دافير هو رقم المعاملات، يعني يا اما كيعطيونا المجموع ديالو كيقول لنا راه شيفر دافير كيعطيوه لينا سو فورم ديال واحد المونطون، ولا كيقولوا لنا كيعطيونا هما داكشي مفرق، كيعطيونا لو بري يونيتير وكيعطينا الكونتيتي، خاصنا نضربوا البري يونيتير فوا الكونتيتي باش كيعطينا لو شيفر دافير. من بعد كيعطيونا لي شارج فاريابل ولا لي كو فاريابل. فاريابل هما دوك المصاريف اللي كتبدل، المصاريف دائما فاري شي حاجه كتبدل. فاش كنديروا شيفر دافير كنقصوا منه لي شارج فاريابل كيعطينا شي حاجه كتسمى المارج سور كو فاريابل. المارج هو الهامش ولي كو فاريابل هما لي شارج اللي كتبدل، كيعطينا شي حاجه سميتها المارج سور كو فاريابل. من بعد خاصنا مازال حنايا الهدف ديالنا، شنو الهدف ديالنا؟ هو نوصلوا للريزولتا ديكسبلواتاسيون، يعني حسبنا قبطنا شيفر دافير نقصنا منه لي شارج فاريابل، دابا باغا نقصوا الكو فيكس ولا لي شارج فيكس. كان المارج سور كو فاريابل كنقصوا منه الكو فيكس ولا لي شارج فيكس كيعطينا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. ساهل هذا المونطون، خاصنا نعقلوا غير على الطابلو كيفاش كنصاوبوه. D'abord, نشوفوا application. Application, une entreprise fabrique et distribue un produit dans les conditions suivantes. يعني واحد الشركه كتصاوب برودوي واحد وداك البرودوي هو اللي كتوزعو، سيتادير كدير ليه الكوميرسياليزاسيون. بالنسبه لا برودكسيون عندنا 2880 يونيتي اللي كنصاوبوا. شحال كنصاوبوا نبيعوه؟ البري دو فونت عندنا البري دو فونت هو 500 درهم لليونيتي، كل يونيتي كنصاوبوها كنبيعوها ب 500 درهم. بالنسبه لي كو فاريابل ولا لي شارج فاريابل، عاوتاني نقول لكم لا نوسيون لو المفهوم ديال شارج هو كو، كنقولوا يا اما كو ولا كنقولوا شارج، بجوجهم وحده كتسمى تكلفه وحده كتسمى مصروف. شارج كو. بالنسبه للكو فاريابل عندنا 300 درهم par 300 dirhams par unité. بالنسبه لي شارج فيكس، لي شارج فيكس هما اللي كيكونوا ثابتين ما كيتغيروش. هنا عندنا هو 200,000 درهم. لي كونتيتي برودوي سون ميم لي كونتيتي فوندو، يعني داكشي هو اللي كنصابو هو اللي كنبيعو. travail à faire présenter le compte de résultat différentiel. عندنا هاد الطابلو غنحطوه تال كي. الطابلو عندنا لي زيليمون. اول حاجه عندنا شيفر دافير. هنا شيفر دافير شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا عندنا شحال كنصاوبوا 2880 يونيتي، وقالوا لنا داكشي اللي كنصاوبوا راه هو اللي كنبيعوا.
دونك لي فونت الكونتيتي فوندو هي 2880 مزيان. لو بري يونيتير شحال عندنا؟ لو بري يونيتير هو 500 درهم، يعني تعطينا 1,440,000. 1,440,000 هو الشيفر دافير، هو اللي كنحطو في الاول، هو اول حاجه كنحطو. بيان سور هنايا عندنا واحد البورسونتاج. اول حاجه فاش كيكون عندنا دائما غير الشيفر دافير بوحدو يعني كيساوي 100%، البورسونتاج كيكون عندنا 100%. دابا ندوزو للحاجه الثانيه. في الطابلو عندنا لي شارج فاريابل. لي شارج فاريابل غنمشيو نقلبوا على لي شارج فاريابل. قلنا لنا هنا قالوا لنا لي كو فاريابل. شحال عندنا؟ عندنا 300 درهم لونيتي، 300 درهم لونيتي. ولكن شحال عندنا الكونتيتي؟ غنضربوها في الكونتيتي. شحال عندنا؟ 2880. 2880 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 864,000. ها هما حطيناه هنايا. داكشي حنا ما كنديرو والو، كنطبقوا القاعده اللي عندنا في الطابلو. عندنا 2880 غنضربوها في 300 غتعطينا 864,000. مزيان. دابا الا بغينا نحسبوا البورسونتاج كي غنديرو؟ غنقبطوا هذا الكو فاريابل اللي خرج لنا دابا غنقسموه على الشيفر دافير. الشيفر دافير عندنا 1,440,000. عندنا 0.6 غنضربوه في 100 باش يعطينا البورسونتاج. ها هي عندنا 60%، يعني لي كو فاريابل كتمثل لنا 60% من الشيفر دافير. كنحسبوا البورسونتاج. واخا دابا شنو خاصنا نحسبوا؟ خاصنا ندوزو نحسبوا المارج سور كو فاريابل. المارج سور كو فاريابل هي لا ديفيرونس اونتر لي شيفر دافير و لي شارج فاريابل. شحال عندنا في الشيفر دافير؟ الشيفر دافير عندنا 1,400,000. 1,440,000 غنقصوا منه 864,000. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 576,000. 576,000 هو المارج سور كو فاريابل. مزيان. دابا الا بغينا نحسبوا البورسونتاج كي غنديروا نحسبوا البورسونتاج؟ غنقبطوا هذا المارج سور كو فاريابل اللي خرج لينا غنقسموه على الشيفر دافير 1,440,000. شحال يعطينا؟ يعطينا 0.4 غنضربوه في 100 غتعطينا هي 40%. يعني المارج سور كو فاريابل كتمثل لنا 40% من الشيفر دافير. دابا حسبنا المارج سور كو فاريابل، ولكن الهدف ديالنا حنا خصنا نحسبوا الريزولتا. الريزولتا مازال خصنا دابا نحسبوا الكو فيكس. الكو فيكس ها هو عطاوه لينا المجموع، عطاوه لينا بلا سيتادير عطاوه لينا نيشان هو 200,000. كنحطوه هنايا. دابا شنو خاصنا نديرو؟ عندنا المارج سور كو فاريابل وعندنا الكو فيكس. غنديرو لا ديفيرونس بيناتهم باش نخرجوا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. عندنا 576,000 غنقصوا منه لي شارج فيكس ولا لي كو فيكس. شحال عندنا؟ 200,000. عندنا 576,000 غنقصوا منها 200,000 غتعطينا الريزولتا اللي غتخرج لينا في الاخر. غتخرج لينا 376,000. هذه هي الريزولتا. كما لاحظتوا اي سيفي باش نكونوا عارفين هذا الطابلو كيفاش كيتخدم. كيعطيونا لي زيليمون كنحطوا هذوك كنحسبوا لي بورسونتاج. البورسونتاج الا بغيتو تحسبوا نحسبوهم غير حتى لحد المارج سور كو فاريابل. هذه هي الميثود. هنايا بحال قلتي هنايا عندنا 100%. 100% كيفاش كنقسموها؟ هي عندنا 60% هنا وعندنا 40% هنايا. الا جمعنا 60 مع 40 غتعطينا هي 100%. هذا كانت كيفاش كنصاوبوا طابلو ولا الكونت دي ريزولتا ديفيرونسيال. دابا ندوزو للشابيتر 2
لو سوي دو رونتابيليتي. لو سوي دو رونتابيليتي غنشوفوا المفهوم ديالو. لو سوي دو رونتابيليتي اللي كنرمزوا ليه grand S, grand R, SR d'une entreprise est le chiffre d'affaires pour lequel l'entreprise couvre la totalité des charges. Parce qu'on a les charges, il y a imma fixe ou là variable, c'est-à-dire بجوجهم كنهضروا عليه. Et donc dégage un résultat nul. Le seuil de rentabilité هما فاش كيكونوا les produits كيساويو les charges. يعني داك الشيفر دافير داك الرقم المعاملات اللي كتحقق الشركه يلا كتقدر تكوفري به لا بارتي ديال لي شارج. يعني الشيفر دافير داكشي اللي كتبيع هو كيساوي داكشي المصاريف اللي كتصرف الشركه. يعني كتكون الا بغينا نقولوا لي برودوي كيكونوا هما لي فونت وكيكونوا لي شارج هما لي شارج فيكس ولا فاريابل. الا درنا لا ديفيرونس اونتر لي برودوي ولي شارج كتخرج لينا الريزولتا نول. علاش كتخرج لينا نول؟ حيت كيكونوا متساويين. داكشي اللي كتبيع الشيفر دافير كيكون كيساوي لنا توتاليتي ديال لي شارج. داكشي علاش كنقولوا بان الريزولتا نول. On parle également du chiffre d'affaires critique ou là le point mort. Le point mort c'est-à-dire هو نحسبوا شحال المده باش الشركه تقدر توصل للسوي دو رونتابيليتي. وهذا السوي دو رونتابيليتي c'est-à-dire à partir من داك السوي دو رونتابيليتي اللي كنحسبوا الفوق c'est-à-dire à partir supérieur ou égal هذاك لو سوي دو رونتابيليتي كتبدا كتدخل الشركه كتبدا كتدخل واحد لي بينيفيس ولا واحد الارباح. غنشوفوا الفورمول ديالو كيفاش كتحسب. عندنا سوي دو رونتابيليتي اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لو شيفر دافير فوا لو كو فيكس مقسوم على المارج سور كو فاريابل. هذه الميثود الاولى. ولا عندنا الميثود الثانيه. الميثود الثانيه اشنا هي سوي دو رونتابيليتي كيساوي لنا لو كو فيكس على لو طو. هنا لو طو دو لا مارج سور كو فاريابل. غنشوفوا غنستعملوا هنايا راه كتبت لكم لي دوني دو لابليكاسيون ديال الباج 1. يعني غنخدموا بالمعطيات ديال الباج 1 اللي بحال دابا لابليكاسيون اللي شفنا. غنشوفوا الشيفر دافير. نمشيو نشوفوا الشيفر دافير شحال كيساوي لنا. الشيفر دافير عندنا 1,440,000. غنحطوه هو الاول مزيان. ها هو هنايا. غنشوفوا فوا نضرب فوا لو كو فيكس. غنشوفوا الكو فيكس شحال كيساوي لنا. لو كو فيكس عندنا هو 200,000 مزيان. ها هو ضربناه 200,000 غنقسمو على المارج سور كو فاريابل. المارج سور كو فاريابل هو هذا. ها هو مارج سور كو فاريابل هو 576,000. ها هو. دونك غنطبقوا القاعده. عندنا 1,440,000 غنضربوه فوا 200,000. الشيفر دافير غنضربوه فوا لو كو فيكس غيعطينا هذا الرقم. غنقسموه على 576,000. شحال عطينا؟ عطانا 500,000. ها هو الميثود الاولى. حسب لي خرجت لينا في السوي دو رونتابيليتي 500,000. واخا دابا ندوزو ونحسبوا الميثود الثانيه. الميثود الثانيه شنو عندنا؟ عندنا لو كو فيكس. لو كو فيكس هو 200,000. لو كو فيكس عندنا 200,000 واخا مقسومه على لو طو دو لا مارج سور كو فاريابل. هنا حسبنا المارج سور كو فاريابل. دابا لو طو هو البورسونتاج. البورسونتاج هو اللي استعملناه هنايا هذا كيتسمى المارج سور كو فاريابل وهذا هو لو طو. لو طو هو 40%. 40% هي 0.4. الا قسمنا على 100 غتعطينا 0.4. دونك هنا عندنا 200,000 غنقسموها على 0.4. 200,000 غنقسموها على 0.4 عطاتنا 500,000. يعني سوا الاولى كنحسبوا كنديروا فيها المارج سور كو فاريابل يعني الرقم. هنا لو طو كنستعملوا البورسونتاج هو اللي كنلقاو في المارج سور كو فاريابل كنحطوا لو طو ديالو. لو طو هو البورسونتاج.
هنا خرجت لينا 500,000. 500,000 يعني سوي دو رونطابيليتي 500,000 يعني يلاه كيكونوا بحال في هذا المثال، يعني الشيفر دافير ديال هذه الشركه هو 500,000 ولي شارج ديالها هي 500,000. الا عوضنا بغينا نشوفوا هنايا هي 500 500,000 ناقص 500,000 كتساوي لنا زيرو، يعني لي شيفر دافير كيساوي لنا التوتاليتي ديال لي شارج. ابارتيغ من هاد 500,000 يعني 500,000 ودرهم واحد كتبدا الشركه كتحقق واحد الارباح، يعني انطلاقا من هاد 500,000 500,000 في الفوق كتبدا الشركه كتدخل واحد الارباح، سيتادير لونتربريز كومونس ا ديغاجي واحد البينيفيس. هذا هو لو سوي دو رونتابيليتي. دابا كيفاش نشوفوا كيفاش لو بوين مور. لو بوين مور c'est la date à laquelle l'entreprise atteint son chiffre d'affaires critique du seuil de rentabilité. Point mort هو كنحسبوا واحد المده اللي الشركه خاصها توصل لذاك السوي دو رونطابيليتي. شحال الوقت باش الشركه توصل لهذا السوي دو رونطابيليتي. بحال هنايا ليكزامبل غنخدموا بنفس ليكزامبل اللي عندنا هنايا، يعني الشيفر دافير كتحققوا الشركه في ظرف عام يعني 12 شهر، ولكن حنايا ما عارفينش لو سوي دو رونطابيليتي فوقاش غتوصل ليه الشركه. مزيان، شنو المعلومات اللي خاصنا لو سوي دو رونطابيليتي هو اللي بدا يلاه خرج لنا دابا 500,000. لو بوين مور هو اللي خاصنا نحسبو، ولي شيفر دافير هو اللي عندنا هنا 1,440,000. واخا العلاقه عندنا سهله ماهله، عندنا البوين مور ايغال سوي دو رونطابيليتي فوا 12 على شيفر دافير، يعني سوي دو رونطابيليتي كنقسموه على الشيفر دافير وكنضربوه في 12. كنضربوه في 12 الا بغينا نخرجوا نلقاو هذا البوين مور نلقاوه بالاشهر، الا بغينا نلقاوه بالشهور واخا، والا بغينا نلقاوه بلي جور كنديروا البوين مور هي سوي دو رونطابيليتي مقسوم على الشيفر دافير كنضربوه في 360. يعني عندنا جوج لي ميثود، يا اما نلقاو بالشهر ولا نلقاو بالايام، عدد الايام. واخا نطبقوا القاعده عندنا سوي دو رونطابيليتي هو 500,000 هو اللي كنخدموا دائما بهذه لابليكاسيون 500,000. واخا شحال عندنا في الشيفر دافير؟ عندنا 1,440,000. مزيان، وغنضربوا في 12 نطبقوا القاعده عندنا 500,000 هو لو سوي دو رونطابيليتي اللي لقينا غنقسموا على شيفر دافير عندنا 1,440,000 غنضربوا في 12. هي شحال عندنا؟ عندنا 4.016. بعدنا اول حاجه عندنا الرقم 4. 4 اش كتعني؟ 4 كتعني هي 4 شهور. 4 شهور واخا غيبقى لينا شحال؟ غيبقى لينا 0. غتبقى لينا 0.16. كي غنديروا غنحيدنا 4 شهور واخا شحال بقات لينا؟ 0.16. فاش غنضربوها في 300. غنضربوها في 30. غنضربوها في 30 هي غتجينا 5. 5 اش كتعني؟ هي 5 ايام، يعني داك المجموع اللي لقينا الاول لقينا 4 شهور واخا، وبقات لينا ديك 0.16 غنضربوها في 30. علاش؟ بغينا نعرفوا عدد الايام، فاش ضربناها عطاتنا 5. يعني هاد الشركه باش توصل للسوي دو رونطابيليتي اللي هو 500,000 خاصها 4 شهور و5 ايام. 4 شهور و5 ايام. مزيان، دابا الا بغينا نعرفوا بالعدد، هذا العدد نلقاوه بالايام. كي غنديروا غنقبطوا القاعده عندنا لو سوي دو رونطابيليتي 500,000 غنقسموه على الشيفر دافير اللي هو 1,440,000 غتخرج لينا نفس هذا. غير هنا الا بغينا الايام كنضربوا 360. شحال خرجت لينا؟ 125 يوم. ها هي 125 يوم. 125 يوم يعني هنايا الا قسمنا الا بغينا نشوفوا راه عندنا 120 يوم. 120 يوم
هي 4 في 3 4 في 3 هي 120. هي داك الشيء اللي لقيناه هنايا، يعني 4 شهور راه هي 120 يوم، وهاد 5 ايام اللي لقينا هنا الا زدنا على 120 غتعطينا 125. هنا لقينا يا اما هاد الشركه باش توصل للسوي دو غونطابيليتي اللي هو 500,000 خاصها يا اما 4 شهور و5 ايام الا كنهضروا على الشهور، ولا بغينا نقولوا بالايام خاصنا 125 يوم باش توصل لهاد الشركه توصل لهاد لو سوي دو غونطابيليتي. دابا ندوزو نحسبوا نشوفوا لانديس دو سيكوريتي. لانديس دو سيكوريتي يعني واحد بحال واحد المعيار ديال الامان، واحد المؤشر ديال الامان كنحسبوه. اول حاجه كنحسبوا المارج دو سيكوريتي. المارج دو سيكوريتي اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هو الشيفر دافير ناقص سوي دو رونطابيليتي. الا بغينا نخدموا دائما بهذه لابليكاسيون عندنا لو شيفر دافير هو 1,440,000 مزيان، وعندنا لو سوي دو رونطابيليتي هو 500,000. الا درنا لا ديفيرونس بيناتهم 1,440,000 1,440,000 الا نقصنا منه 500,000 شحال غيعطينا؟ غيعطينا 940,000 مزيان. دابا يلاه حسبنا المارج دو سيكوريتي. باش نحسبوا لانديس دو سيكوريتي، لانديس دو سيكوريتي ايغال المارج دو سيكوريتي اللي يلاه حسبنا دابا كنقسموا على الشيفر دافير. هو المارج دو سيكوريتي هي القاعده ديالو هو الشيفر دافير ناقص سوي دو رونطابيليتي غنقسموا على لو شيفر دافير. المارج دو سيكوريتي هو اللي حسبنا دابا لقينا فيه 490,000 مزيان. دابا غنقسموه على لو شيفر دافير 1,440,000 غتعطينا 0.6527 غنضربو في 100 باش يعطينا بورسونتاج. هي غتعطينا 0.6527 غنضربوه في 100 غيعطينا البورسونتاج ديال 65.27%. واخا اش كتعني لنا هاد حنا حسبنا لانديس سيكوريتي لقيناه واحد شي حاجه اون بورسونتاج. اش كتعني لنا؟ كيعني لنا لو شيفر دافير دو لونتربريز peut diminuer de 65,27% sans que l'entreprise réalise des pertes. يعني اش كيعني لنا؟ كيعني لنا بان لو شيفر دافير رقم المعامله ديال هذه الشركه يمكن ليه يهبط بو ديمينيي يهبط بشحال؟ من 65.27% بدون هذه الشركه ما يلحق بها واحد الضرر، بدون ما تحقق واحد الخسائر. يمكن للشيفر دافير يهبط بواحد البورسونتاج ولكن او ميم طون لونتربريز ما كترياليزيش دي بيرت. هنا عاود شفت معكم واخا هذا الشيء راه كنت شفتو، عاود شفت معكم دابا شفنا الميثود ديال الكالكول ديال لي كو فاريابل، شفنا الطابلو ديال ولا الكونت دو ريزولتا ديفيرونسيال، شفنا كيفاش كنحسبوا هاد لي بورسونتاج وهاد لي شيفر، شفنا كيفاش كنحسبوا سوي دو رونطابيليتي بالميثود الاولى. الميثود الثانيه كيفاش كنحسبوا البوان مور، واش كيعني لنا البوان مور، وحسبنا لانديس دو سيكوريتي اللي كنحسبوا فيه المارج دو سيكوريتي. هاد المارج دو سيكوريتي كنحسبوا به لانديس دو سيكوريتي والانتربريتاسيون ديال هاد لانديس دو سيكوريتي.